اللهم صل على محمد وآل محمد. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. اخوان، اجتنا 100 دولار، 100 دولار شوفوها من ابو تك تك. اللهم صل على محمد وآل محمد. طبعاً. اهم شيء لنا شوف انا. انا من سجاد ال 4000؟ من طفل والله. من طفل مجمعها. والله. اللهم صل على محمد وآل محمد. اخوان، عندنا هنا ايش قد بالله؟ 50,000. وين هاي 50,000؟ هاي 50,000 من 50,000 من مرة تستلم رعاية، شالت من راتبها وطتنا. عندنا هنا 75,000، من جتنا ذني يا سجاد يا عزيزي؟ 75,000 من خالتي، من خالتي اجتنا ذني 75,000. وعندنا 450,000 جنة من تاجر بالصناعية. هذني اللي جنة الفلوس ووصلن لنا. وافلح من صلى على محمد وال محمد. كل هاي ان شاء الله بفضل متابعينا وبفضل الناس الخيره، ان شاء الله نقدر بعد نساعد عالم بحيل الله وبجهودكم الطيبه. وصعدونا المقطع شباب، اقطع.